المرتبة الخامسة. كل ليلة على الإفطار 10 عبيد صغار، نص كله أشعار، تمثيل جدا دمار، بيوعوا full make up وبيموتوا full make up، والدم مثل الكاتشب والمشاهد محتار. أجاتا كريستي بأبرة عم تنتف بشعرها، دراما اللبنانية واصلة على الانهيار. الله الله، خلينا نشوف مشهد كثير قوي من 10 عبيد صغار، بس بحب اذكركم انه هو suspense وفيه قتل. هيدي شمعة. ملاحظ كل ما اقول شغله في موسيقى من ورا بتخليها تصير more suspense. ها؟ لا بلا لا سلام، زمان عم بحلم بس. لا لا مو sorry sorry، اذا موطي صوتي. صوت واطي كرمال عم يخلص عم يخلص. shit لحظة، sorry sorry. Okay. يلا يلا يلا. دمك اصفر، دمك اصفر. لا هيدا موتور. shit عم موت، انا عم موت، موت اكثر. شا بيا متت.